السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم الشاوي إلكترو. إن شاء الله في هذا الفيديو نوريكم واحد المشكل اللي كيوقع في لي بيسي بزاف، اللي ما تقدرش دير عند شي واحد اللي يصلحوا لك ويطلب لك الثمن ولا شي حاجة. فهو الحل ديالو بسيط، كما كتشوفوا البيسي ديالنا ما بغاش يشعل. بعض الخطرات كتبغي تشعل البيسي ما تيبغيش كاع يشعل. شنو كنديروا الحل ديالو؟ كنحيدوا الباتري ديال البيسي. بعد خطرات البيسي كتبغي تشعلو ما تيبغيش كاع يشعل، كنوض في الصباح كتبغي تشعلو ما تيبغيش يديماري كاع، ما يديزالوش كاع لاماس. كتقول شنو المشكل؟ وكتدي عند شي واحد كيصوب البيسيات، يعني كيطلب لك ثمن اللي غالي بزاف، ما كتكونش قاد عليه. تبع الفيديو ان شاء الله وغادي يكون ان شاء الله حل سهل. كنشدو البيسي كنحيدو الباتري كما تشوف الفيديو ديالنا، وكنبقاو باركين على البلاصه ديال الباور، يعني كنبركو عليها تقريبا ما بين 50 حتى 60 ثانيه. كنبقاو باركين عليها، كنوركو عليها واحد شويه، يعني من 50 حتى 60 ثانيه كما غتشوفوا معنا في الفيديو. تابع الفيديو باش ان شاء الله الا وقعتي في هذا المشكل هذا ما تعاودش ان شاء الله. كما غتشوفوا معنا كنوركو واحد 60 ثانيه تقريبا، من 50 حتى 60 ثانيه. بحال اللي تنخويو الكارطماع، كتكون الكارطماع مشحونه بالضوء ما كتبغيش دوز لنا راماس، يعني كنخويو داك الكارطماع وكنديرو الساجور، ما كنديروش الباتريه، كنديرو الساجور. كون الباتريه راه مازال محيده وكنبركو وكيشعلنا البيسي ديالنا وكيكون المشكل تحل. هذا المشكل تيوقعوا فيه بزاف ديال الناس. انا في المحل كيجيو عندي بحال هذا المشكل وكنصلحوا لهم، يعني حل سهل. ما تخافش على البيسي ديالك، وما تنسوناش من الاشتراك وجيم باش يوصلك ديما الجديد. جزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.